بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة ان شاء الله. دلوقتي فيديو جديد، بس قبل اي حاجة لو سمحت انزل حط اللايك وشير واشترك معايا في القناة واعمل لي تعليق حلو، فضلا وليس امرا، علشان قناتي تكبر بيكم، عشان يوصلكم كل جديد. واذا سمحتوا هتعبكم شويه ان انتوا تشوفوا فيديوهاتي القديمه، وبرضو تعملوا لي عليها لايك او ديسلايك اللي تشوفوه، يعني انا تحت امركم. دلوقتي هبدأ الفيديو باذنك يا رب. الفيديو النهارده عن ياسمين وسعاد والتصرفات اللي بيعملوها على التيك توك. النهاردة كانت ياسمين طالعة لنا بفيديو، آه، بتتكلم مع اتنين، وبعدين حصل مشكلة مع لافا وقعدت تصرخ وتبص للافا من فوق لتحت، وسعاد تزعق للافا، وبيجيبوا سيرة هدى ومش عارف ايه وحاجات اخر، يعني مسخرة بصراحة. اولا ايه ياسمين، كمل الشباب اللي بتكلميهم على التيك توك، ما يصحش كده يا بنتي. انت دلوقتي في مشاكل كبيرة بينك وبين ضني، ده ممكن بسهولة جدا جدا يعني ياخد الفيديوهات دي وياخد ابنه بسببها. وبعدين الولد النهاردة كان متشحتف علشان عايزك، وانت في نفس الوقت مهتمة بالتيك توك اللي انت بتعمليه، وعمال يلا عيد يا سليم، كتر يا سليم، قول يا سليم، اعمل يا سليم. ايه يا بنتي، ده الام مش كده خالص. وعملتي عقلك بعقل لافا وقعدتي تتخانقي معاها وتشتميها، وساعات تشتمها وتزعقوا لها، وكرشتوها بره البيت، وتتكلموا عن هدى ومش عارفه ايه. والله هدى اصغركم بس اعقل واحده، البت لا بتطلع منها حس ولا صوت ولا اي حاجة، وماشية كويس وزي الفل وكل حاجة. لكن انا مش عارفة انت بتتصرفي كده ليه يا ياسمين، وايه اللي جرالك من بعد الشوك اللي حصل لك وطلعت لنا بتعيطي وكده، اتغيرتي 180 درجة. كنت بحب اتفرج عليكي، دلوقتي بقيت اتفرج عليكي عشان اشوف الاخطاء اللي انت عمالة تعمليها. ما ينفعش كده خالص خالص خالص. وبعدين احنا في مجتمعنا وكده، ما ينفعش موضوع الشباب. في واحدة طالعة تقول الممثلين نفسهم بيعملوا كده، الناس بتعمل كده مش عارف ايه. بس ياسمين احنا مش متعودين منها على كده، ومش معنى ان حد بيعمل حاجة غلط يبقى لازم الناس كلها تقلده. و يعني انا مش شايفة ان قعدك طول الليل على التيك توك ده، يعني قرار سهل صح منك وكده. يعني فكري يا بنتي بتفكير عقل، وفي احسن من كده. الناس اللي كانت معاكي كتير سابوكي، ما تفتكريش الشوية اللي بيطبلولك هم دول بس اللي هيدعموكي. ويعني انت كان ممكن جدا جدا ان انت تبقي احسن. وحتى الفيديو اللي عملتيه انت وسليم لما خرجتوا، وانك بتستظرفي شوية بس برضو دمك مقبول يعني. لكن سليم بيدي روح حلوة في الفيديو. النهاردة انتوا ما عجبتونيش خالص، وانتوا بتهزقوا في لافا وكسرتوا بخاطرها، وقعدتي تقولي عليها دمها تقيل وبايخة وستلمة ومش عارفة ايه. طب قدري دلوقتي لو صدفة سمعت الكلام ده كله هتعمل فيكي ايه؟ ده حلال فيكي لو ما ضربتكيش. يعني مفروض بصراحة سواء هي ولا باباها يعني يردوا عليكي. وهي بتبصي من فوق لتحت وبتتصرفي تصرفات كل ده علشان ما قدرتيش تتكلمي مع شابين. عيب عليكي والله العظيم يا ياسمين. الواحد كان فاكرك اعقل من كده. ومن الناحية التانية سعاد عمالة تصرخ، انا عمري ما شفت سعاد كده. يبقى سعاد بوشين بقى، وش قدام الكاميرا الهادية اللطيفة البتاع الكيوت اللي مبتعملش صوت ما بتعملش حس، والوش التاني اللي هو السويت والصريخ اللي كانت عاملاه مع لافا، لغاية ما فتحتوا الباب وكرشتوها زي القطط ما كرشتوها كده قبل كده. ايه يا ياسمين، ايه يا سعاد، ما تفوقوا لنفسكوا. وهنفضل لغاية امتى في الحفلات الليلية اللي بتعملوها مع بعض على التيك توك، مع مجانا مع العالم دي كلها؟ صراحة يعني عيب والله العظيم. والله العظيم عيب. ومامتك تطلع تقول في الآخر إن إحنا اللي بنبوظ سمعة مصر، ما أنتوا بتعملوا إيه؟
امال انتوا بتعملوا ايه؟ احنا بالليل بننام جنب عيالنا وجوازاتنا وكافيين خيرنا شرنا، انتوا بتعملوا ايه بقى؟ فوقوا بقى لنفسكم شوية، فوقوا. ده كان فيديو النهاردة. كان لازم اطلع اقول الكلمتين دول لان كانوا حاصرين في قلبي بصراحة. وصعب عليا قوي سليم وهو موت نفسه من العياط، وصعبت عليا لافا وهي بتطرد الطردة دي، يعني لا اب ولا ام ولا خالات ولا اي حد واقف جنبها. لا حرام بصراحة، حرام والله العظيم. اشكركم لحسن استماعكم، واذا كنتوا وصلتوا معايا لكده ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير وتعليق جميل، وألف شكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.